سلمت قلبي يا ربي. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي، قناة لمسة وتدابير. اليوم جيت لكم بوصفة تحضيرات للشهر الفضيل، بما أنه رانا في سلسلة تحضيرات الشهر الفضيل. وش فيها هذه الوصفة؟ هي jus نتاع مزيج بين البرتقال والليمون والياغورت والماء بالطبع. واش نديرو؟ نبداو نعصرو البرتقال تاعنا والليمون كما راكم تشوفوا. نعصر، نحي باش تشوفوني مليح. نعصر القارص، نص حبة تاع قارص، الليمون، vitamine C مليحة، ياغورت خفيف ظريف كما راكم تشوفوا. نعصرها مليح. نزيد نعصر البرتقال تاعي. شوفوا فيها الماء روعة روعة روعة. شوفوا ندير هاهو كاس، خليه بال pulpe تاعو، ما ذاك كي نعصرو ما نصفيهش، فائدة تروح كي تصفيوه. ندير كاس ونص تاع ماء، كاس ونص. ندير زوج مغارف تاع السكر، ندير le pot تاع الياغورت تاعي، ياغورت الذوق اللي تحبوه. ندير شوية فانيلا، شوية تاع la vanille، العفو، هاهي la vanille. واش ندير؟ نخلط مليح، نخلط بالعقل. هاني كملتها، دوكا نفرغها في هذا القرعة ونعاود نرجع لكم. رجعت لكم، شوفوا بعد اللي حضرت ال jus تاعنا. jus صحي اقتصادي، فيه مكونات بسيطة. تقدروا تشرو بطاطا وقت تاع الفراك هذيك مع زوج حبات تشينا ونص حبة قارص وشوية سكر، وانتوما درتو ال jus تاعكم في الاخر. واش نقول لكم؟ نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء مع وصفه جديدة باذن الله. نقول لكم تنساوش les likes. سلام. هايل والله غير هايل. نقول لكم bye. ارفعوا لنا الفيديو ب les likes، دبروا لي صاحبكم. نقول لكم سلام.